السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome my dears grade 2 in language schools. Math is fun with شيماء سعيد. وكالعادة قبل ما نبدأ شرح درسنا النهاردة، ولو انتوا بتشوفوني لأول مرة اوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصلكوا إشعارات بجميع الدروس أول بأول وكمان المراجعات. حلقة فيديو النهاردة عن lesson 88 lesson 89 lesson 90 ويلا بينا نبدأ فيديو النهاردة. واتعودت مع حضراتكم دايما أكرم المتميزين اللي بيجاوبوا معايا كل فيديو واللي بيشاركوا معايا في التدريبات علشان يتشجعوا ويفضلوا مكملين معايا لحد ما إن شاء الله نخلص دروس الترم التاني على خير. ريتال مصطفى، مرام بدري، جاسر إسلام، أدهم أحمد، تامر وليد، تامر وائل، محمد سامح، أدهم فريد، مريم صابر، مازن بهجت، تقى محمد، سلمى محمد، سلمى خير، ملك الجزاوي، مصطفى الشرقاوي، مالك عماد، أمل هاني، يوسف محمد عبده، سندس صلاح، علي محمد، ياسين رامي، ياسين حماد، ياسين إيهاب، أدهم إسلام، مرام، جاسر. Excellent, my dears, I love you so much. Now let's start with lesson 88. Our key vocabulary today: review vocabularies as needed. يعني ايه؟ يعني هنراجع الفوكابلريز لو احتاجنا ان احنا نراجع كلمات معينة هنبدأ نراجعها. يا ترى في درس النهاردة ايه هي learning objectives؟ ايه هو اللي المفروض يكون الولاد بيتعلموه في درسنا النهاردة؟ Student will use place value model to regroup and add and check answers to identify errors and check answers to identify errors. Okay, let's start math by playing a quick game called up down. I'm going to write addition problem on the board. I want you to look at the number. If they need regrouping in the ones place, pop up. If they need regrouping in the tens place, sit down. To play this game, you need to think about why two numbers need to be regrouped by what, and why two numbers need to be regrouped. يعني ايه الكلام ده؟ يعني التيتشر في الكلاس هيبدأ يقول للولاد احنا هنلعب لعبة، انا هكتب two numbers على البورد وتبدأوا انتوا stand up لو كان الأعداد دي محتاجة ان يحصل لها regrouping، وsit down لو كان الأعداد مش محتاجة ان احنا نعمل لها regrouping. طب هتقولوا لي احنا دلوقتي في ظروف استثنائية ومتوقفين علشان الفيروس وقاعدين في البيت وما بنروحش المدرسة، طب نعمل ايه؟ نلعب اللعبة دي مع أولادنا عادي جدا. نبدأ نكتب على أوراق كده A4 ورق كراسة الرسم، نعمل في كراسة عادية، نلعب لعبة زي ما كنا بنتجمع زمان في العيلة كده واحنا صغيرين ونلعب جماد نبات حيوان. لا، نلعب دلوقتي لعبة الريجروبينج دي ونكتب عددين مجموعين على بعض زي 24 plus 57 مثلا. ولو كنا محتاجين نعمل ريجروبينج سواء في الوانس أو في التنس يعملوا pop up يعني يقفوا. لو كان مش محتاجين نعمل ريجروبينج يبقى sit down يقعدوا، ونفضل نعمل اللعبة دي ونشوف مين اللي هيكسب، ونفضل نعمل في اللعبة لحد ما نشوف مين هيكسب ومين مع السرعة والاستعجال ممكن يتلخبط ويغلط. بعد كده نبدأ ندي استجابة. That's right. If the sum of two numbers is greater than or equal 10, it will be necessary to regroup. ايه الحالة اللي بتخليني ضروري استخدم الريجروبينج؟ لما يكون مجموعة two numbers دول equal 10 or greater than 10. في الحالة دي أنا لازم أستخدم الريجروبينج، لأن لو كان مجموعهم less than 10 like 9 8 7 6
5 4 3 2 1 0. ممكن نكتب عادي جدا في any place في الوانس أو في التنس أو في الهندردز أي digit less than 10. لكن من Now write the following addition problems on the board. 494 plus 381, 247 plus 724, 555 plus 284, 789 plus 174. This one is meant to cause a discussion. Some students may pop up, some may crash down, and some may be unsure because it actually requires regrouping to both ones and tens. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في مجموعة طبعا هتبدأ تبقى فاهمة كويس جدا امتى تعمل ريجروبينج وامتى لا، فبعضهم هيقف في الوضع الصحيح وبعضهم هيقعد، والبعض التاني هيكون مش فاهم بالظبط هيعمل ايه وايه هو الريجروبينج ويعمله في الوانس ولا في التنس، فبيبقى مش متأكد. خلونا نبدأ على طول مع أول example معانا. 494 plus This is the place value chart. بنسميه جدول القيمة المكانية. موجودة عندي الوانس والتنس والهندرد. نصيحة مني لحضراتكم ما تبدلوش أماكن الوانس والهندردز. أنا شفتها في بعض الكتب وبعض الملازم والمذكرات المنتشرة على الفيسبوك، استغربت جدا. وبعدين هم مصممين إن هم صح، وإن طالما القيمة بتتكتب في النهاية كده بالشكل الصحيح خلاص مش مهم أنا أمثل في الرسم إزاي. طب انتوا بتلخبطوا نفسكم وبتلخبطوا الولاد ليه؟ هو العدد ده لما جيت أقرأه دلوقتي قلت إيه؟ قلت 494 494. طب وده لما جيت أقرأه قلت إيه؟ 381. يبقى زي ما بنقرأ العدد بالقيم بتاعته هو شكل التيبل بالظبط. ادي الوانس وادي التنس وادي الهندردز، ادي مكان الهندردز وادي مكان التنس وادي مكان الوانس. حتى لما نيجي نمثل في التيبل بيكون الموضوع بسيط وسهل. هنيجي هنا نقول 400 فبمثل 4 في الهندردز، عندي هنا 9 في التنس بمثل 9 في التنس، و4 in ones بمثل 4 في الوانس. طب انا مثلت خلاص اول عدد عندي اللي هو 494، محتاجة اضيف عليه 300. نضيف 3 هنا في الهندرد ونضيف كمان 8 في التنس ونضيف 1 in ones. هنبدأ نشوف احنا هنعمل regrouping ولا لا. لو كان النمبر greater than 10 or equal 10 so we need to make regroup. If it less than 10 we don't need to regroup numbers. لو كان هنا في الوانس greater than 9 زي 10 أو أكتر هحتاج أعمل regrouping. تعالوا نشوف كده 1 2 3 4 5 less than 9 so I don't need to regroup numbers. What about tens? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Uh-oh, greater than 10. So we need to regroup. لما يكون العدد اللي عندي في أي خانة 10 أو أكتر أنا باخد ال 10 دول وأحولهم لإيه؟ أنا باخد ال 10 tens دول وأحولهم ل 100. 10 tens equal 1 in hundreds. فأنا هاخد 10 من ال tens دول وأحولهم ل 1 في ال hundreds وأشوف اللي فضل عندي هنا إيه. اللي فضل عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 tens، فضل عندي 7 في التنس. تعالوا نعد دلوقتي بعد الإضافة وبعد ال 100 اللي أنا زودته ال hundreds بقى فيها كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 أصبح فيها 800. يبقى الناتج النهائي عندي 875. 875. Okay, what about 247 plus 724? Let's start with 247. 247. ادي ال 2 اللي في ال 100 وادي ال 4 اللي في التنس وادي ال 7 اللي في الوانس. هنزود عليهم 7 في ال 100 و 2 في التنس و 4 في الوانس ونبدأ نشوف. طيب تعالوا نشوف هنا بمثلهم ازاي وببدأ اعمل ريجروبينج ازاي. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دول جم منين ال 900 دول؟ كان عندي هنا 200 و 700 يبقوا 900.
عندي هنا 4 tens 1 2 3 4 وعندي 2 tens اهم كمان 2 tens يبقوا 6 في التنس، وكان عندي في الوانس 7 في الأول وبعد كده ضفنا عليهم الفور، فالناتج النهائي بقى 11 ones. 11 ones greater than 10. مادام 11 ones يعني greater than 9، أي حاجة أكتر من 9 في الوانس مش هينفع تفضل، فأنا هاخد 10 من الوانس أحولهم ل1 في التنس. 10 ones equals 1 10. فبكده ال 6 tens اللي كانوا موجودين هنا زادوا واحد وبقوا 7 tens، وفضل عندي 1 بس في الوانس، يعني أنا عندي دلوقتي 9 في الهندردز و7 في التنس و1 in ones، يبقى النمبر كله على بعضه 971. Another example 555 plus 284. 500 زي ما حضراتكم شايفين أنا مسكت الفايف اللي في الهندردز دي ومثلت 5 من الهندردز، 5 في التنس يبقى ممثل 5 في التنس، وفي 5 في الوانس أنا مثلت الفايف اللي في الوانس. هنزود عليهم 284 يبقى أزود هنا 200 وأزود 8 في التنس اللي هي ال 80 وأزود الفور. بعد ما زودت هبدأ أشوف محتاجة أعمل ريجروبينج في الوانس ولا لأ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لأ تمام كده الوانس أنا مش محتاجة أعمل ريجروبينج. تعالوا نشوف التنس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. يبقى أنا ممكن آخد 10 من التنس دي وأحولها لإيه؟ ل 100 because 10 tens equals 100. وبكده أعد الهندردز بقوا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 hundreds. 839. 839. 789 plus 174. We will express 7 in hundreds, then 8 in tens, 9 in ones. After that, add 100, 7 in tens, 4 in ones. Here we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 is greater than 9. So we will regroup 10 ones to 1 10. هناخد ال 10 ones دول convert it to 1 tens. هنحولهم ل 1 في التنس. فأنا هاخد 10 من ال ones كده وأنقلهم وأزود هنا 1 في التنس. طب ال 1 اللي في التنس ده التنس كده دلوقتي بقى فيها كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. So we will convert 10 tens to 100s. يعني هنحول 10 من التنس دول ونحولهم ل 1 في الهندردز. فأنا هاخد 10 من التنس كده أحط عليهم سيركل اللي هاخدهم دول وأحولهم ل 1 في الهندردز. هنا مننساش نرسم ال 1 اللي في الهندردز ده. فأصبح عندي الليفت اللي موجودين عندي كام؟ 6 في التنس، وأصبح عندي 9 في الهندردز. يبقى الناتج النهائي 963. 963. وإن شاء الله هكمل معاكم في نفس الفيديو lesson 89 and lesson 90 علشان نختم بيهم chapter 3 ونبدأ إن شاء الله في الفيديو الجاي من أول chapter 4. وإن شاء الله هعمل لحضراتكم فيديو تدريبات على chapter 3 وفيديو تدريبات على chapter 2 علشان نبدأ نراجع أول. ودلوقتي يلا بينا بعد الفاصل نبدأ في lesson 89.